نتحدثوا شوية على الشان المحلي. نسمعوا تو اذا كان ممكن الحوار مع والي مدنين. بالعودة في دقيقة سيدي، بالعودة للجلسه هي مع رؤساء المصالح، شنو يعني شنو طلبتوا بالضبط وشنو طلبوا منكم؟ شنو الملفات بالاولويه معناها؟ هو استعراض لجميع القطاعات والتعرف على الموظفين والادارات نتاع البلديه، ثم استعراض للاشكاليات والمحاور الكبرى اللي لابد ان نتقدموا فيها. طبعا فما اشكاليات حلولها معناها عاجله وقريبه، فما اشكاليات اخرى متوسطه، فما اشكاليات اخرى اللي باش تاخذ شوية وقت. العاجل بالنسبة لي انا في حومه السوق هو النظافة طبعا، البيئة، والانتصاب الفوضوي والاسواق هذه الموازيه، وهذه كل الاولويات. ان شاء الله بعد العيد باش نمروا مباشرة الى تطبيق القانون فيما يتعلق بالمجالات هذه. البارح كان في بالك صارت في justement في سوق ليبيا هنا صارت شوية فوضى يعني بين المنتصبين هذوما ويعني مجموعة اخرى. نعرف اللي فما فوضى عارمة في المجال هذايا، فما فوضى عارمة ولا بد انه نوقف. واللي نوعدكم به هو انه باش نطبقوا القانون وبدون ان نقراو حساب ردود الافعال. اللي خارج على القانون راهو باش نطبقوا عليه القانون، مهما كان صفته، مهما كان انتمائه، مهما كان النشاط نتاعو. هذا كان تصريح السيد الوالي.